احنا الثيم اللي قاعدين ندرس فيه بنحكي عن النيورو ديجنراتيف ديزيزز اللي ورا. بنحكي عن النيورو ديجنراتيف ديزيزز. اتفقنا انه النيورو ديجنراتيف ديزيزز هي جروب اوف ديس اوردرز، مش مرض واحد. هذه جروب اوف ديس اوردرز they share in common one thing in كلهم related to accumulation of abnormally folded proteins. اتفقنا انه في 4 انواع منهم. اذا الابنورمال فولدنج بالكورتكس شو رح يصير عند المريض؟ dementia. اذا بالبيزل نيوكليا شو رح يصير؟ motor problem، اما increased movement او decreased movement. اذا بالموتور نيورونز ALS muscle weakness. واذا كان الاكيوميليشن بالسيربيلم رح يصير عندي اتاكس. وحكينا عن اهم سبب، اهم ديزيز بالديمنشيا جروب اللي هو الزهايمر ديزيز. بدايه هالمحاضره بنحكي شوي عن other neurodegenerative diseases that cause dementia. الالزهايمر زي ما اتفقنا هو الموست كومن. في ديزيز ثاني اسمه frontotemporal dementia. It is also a neurodegenerative disease برضه related to accumulation of abnormal proteins in the cortex. بس بيعطيني symptoms مختلفة شوي. شو بنفهم من كلمة frontotemporal dementia؟ إنه the affected lobes are the frontal and the temporal lobes. لاحظوا الديستريبيوشن تبع الابنورماليتي بالفرونتوتمبورال مختلف عن الالزهايمر. بالالزهايمر بنبلش بالميموري اريا، بالهيبوكامبس، باللانجويج ارياز. عشان هيك الفيرست مانيفستيشن اوف الزهايمر ديزيز انه بصير في عندهم ميموري لوس اند كوجنيتيف ديسفانكشن. بينما الفرونتوتمبورال ديمنشيا the abnormally accumulated protein accumulates first in the frontal lobe and in the temporal lobe. بالfrontal lobe شو رح يصير في عندي إذا صار personality changes. إذا بهذا الديزيز بنبلش personality changes. إيش أهم area بالtemporal lobe؟ auditory memory later بتيجي بالفرونتوتمبورال dementia. language بالضبط language areas. فعشان هيك المرضى اللي عندهم frontotemporal dementia the first symptoms are behavioral changes عشان the frontal lobe affected and language problem بسبب يعني speaking problem and understanding language بسبب المشكله بالtemporal lobe. اذا اجاك مريض اول سيمبتوم عنده، اول ما شفته انت بعيادتك بوريفر صار عنده مشكله بالكوجنيشن معناها والميموري you think انه this is Alzheimer. اذا بلشنا بالbehavior والlanguage this is a frontotemporal dementia. frontotemporal dementia بما انه اتفقنا انها عباره عن neurodegenerative disease معناها سببها ايش حيكون؟ accumulation of an abnormal protein. The abnormal protein that accumulates in a frontotemporal dementia اسمه هو التاو بروتين. احنا جبنا سيرة التاو بالالزهايمر مظبوط؟ الفرق انه بالالزهايمر the first protein that accumulates مين كان؟ alpha beta amyloid and as a secondary effect the tau protein becomes abnormal, becomes hyperphosphorylated and it accumulates. بينما بالfrontotemporal dementia the first protein, the only protein that is affected is the tau. والتاو احنا متفقين انه مهم للمايكروتيبيولز لما يصير hyperphosphorylated it accumulates. And in case of frontotemporal dementia it accumulates the frontal and the temporal lobes. لاحظوا كيف شكل البرين في واحد عنده frontotemporal dementia. I'm losing neurons لأنه neurodegenerative disease. Losing neurons يعني الحجم صغر. فبصير في عندي atrophy in the brain. والatrophy had concentrated in these two parts بالfrontal وبالtemporal lobes. لاحظوا تقريبا normal. شوفوا كيف الصلصاي والجيراي normal.
هون صاروا الصلصاي فيري ديب. احنا بالإديمة قلنا الصلصاي بترتفع بسبب الإديمة فلويد، بسبب زيادة الحجم بصيروا النارو صلصاي. بينما لما يصير في عندي اتروفي صار في وسع كثير تنزل الصلصاي اكثر، فبصير في عندي ديب صلصاي. So deep صلصاي وحجم البرين كثير اصغر. So these are the manifestations of frontotemporal dementia. طب لو اخذنا سكشن وتفرجنا تحت الميكروسكوب شو تتوقعوا نشوف؟ لا شو انت يعني راح تشوفي inclusions. شو هاي الانكلوجنز راح نشوفها؟ راح نشوف البروتين انكلوجن. تانجلز بالضبط. احنا راح نشوف inclusions اللي هي عباره عن تاو بروتين، واحنا بنعرف من الالزهايمر من المحاضره الماضيه انه تاو بروتين accumulates inside the cytoplasm. هاي نيوكليوس وهذا السيتوبلازم. So it's an intracytoplasmic inclusion. هذا الانتراسيتوبلازميك انكلوجن عامل هيك زي مثلث اسمه نيوروفيبريلاري تانجل. طب لو انا جبت لك هاي السلايد ما قلتلكش من وين السايت، قلت لك مريض عنده ديمنشيا، كيف تعرف اذا عنده الزهايمر ولا عنده فرونتوتمبورال ديمنشيا؟ اذا في اميلويد اكسترا سيلولار اميلويد ديبوزيشن، اذا التنتين موجودين this means انه في عنده الزهايمر ديزيز. إذا the only manifestation إنه في the neurofibrillary tangles فأنا بحكي عن frontotemporal dementia. إذا abnormal tau accumulates in the cytoplasm. It gives this triangular shape which we call the neurofibrillary tangles. This is seen in both Alzheimer and frontotemporal dementia. الفرق إنه بالألزهايمر it is a secondary effect to the alpha theta protein problem. Frontotemporal dementia, it is the primary problem in the tau. However, tau can accumulate in another shape. مرات التاو بيجي شكل مثلث بيجي دائرة. Circular rounded inclusions. Again in the cytoplasm. هي nucleus وهذا السيتوبلازم. So intracytoplasmic rounded inclusions. عملنا لها هون ستين خاصة. سيلفر ستين وعملنا immunohistochemical ستين بتبين بني بعرف انه this is tau. إذا tau protein. When it is hyperphosphorylated it accumulates. When it accumulates in the cytoplasm. إذا بكل الأحوال it is intracytoplasmic inclusion. هذا الانتراcytoplasmic inclusion بيجي بشكلين. إما neurofibrillary tangles أو circular rounded inclusions. إذا كان rounded inclusion بسميه thick body. معناها بالfrontotemporal dementia أنا بشوف both types of inclusions. بشوف combination of both neurofibrillary tangles and thick bodies. بس في مرضى بيكون predominant من thick bodies. هذا بنسميه نعمل sub type من الfrontotemporal dementia وبنسميه thick disease. إذا كلمة thick disease هي عبارة عن neurodegenerative disease بيعمل dementia. نفس الديمنشيا تبعت الفرونتوتمبورال it's a subtype of that frontotemporal dementia. بس ميزتها انه the inclusions بيجوا بهذا المنظر بيكونوا rounded thick bodies ما بلاقيش tangles. كويس؟ بيأثر من ناحية clinically أو المفروض انه ما بيأثر no they are the same بس انه هذا subtype منه. في الفكرة انه لما اكتشفنا بيك الزلمة اللي اكتشفه شاف البوديز هذول انه كلهم rounded thick bodies. ماشي الحال؟ So this is how thick bodies are seen. It's a common thing إن أسألكم بالإكزام كل واحد من هذول diseases إيش ال type of inclusion اللي فيه، إيش ال type of protein وين موجود وكيف شكله. It's very important. وراح يسألوك عنها باليوسملي وبالكلينيكال كثير مهم. في حدا سألني المرة الماضية إحنا هيك خلصنا main points about neurodegenerative diseases affecting the cortex. بس في حدا سأل إذا كان في علاقة بين الألزهايمر والإنتليجنس من شعبتكم ولا؟ في حدا سأل هذا السؤال، سؤال حلو كثير. إنه شو علاقة الألزهايمر بالإنتليجنس؟ هل الإنسان إذا كان هو إنتليجنت أكثر تعرضه إنه يصير عنده ألزهايمر أقل؟ تتوقع يشتغل على حاله إنه كل ما درس بيقل شو رأيكم؟
علاقة. شو معنى هذا التعبير؟ You think إنه مش علاقة. شو رأيك؟ يعني لا مش علاقة. والله it's a controversial issue يعني مش متأكدين 100%، بس هي واحدة من الدراسات اللي انعملت عن الموضوع جديد كثير بال 2018. عملوا دراسة انه بشوفوا الالزهايمر قديش نسبته بcertain people، شافوا لهم الكوجنيتيف فانكشن تاعتهم هم بالمدارس. انعملت بالستينات تقريبا، بلشوا انه اخذوا طلاب مدارس اعدادي وثانوي وعملوا لهم تيست 1000 وشيء تيست، مش تيست واحد، الاي كيو واللانجوج والميموري الماثس الميكانيكال ابيليتيز اند سو اون. شافوا كل هاي الابيليتيز تاعهم، الكوجنيتيف ابيليتيز، وبعدين رجعوا تابعوهم بعد ما صار عمرهم بين 62 ل 73 سنه وشافوا هل في اسوسيشن او لا. شوفوا قديش الستدي تاعتهم 43000 من 42000 ومن، سامبل سايز كبير. لقيوا انه كل ما كان الابيليتي بالادوليسنت لايف اقل، احتماليه الالزهايمر اكثر. ولقيوا انه في difference between men and women، ولكنه ان women اذا عندهم مشكله بالميموري فور words بيزيد عندهم احتماليه الالزهايمر later in life. in men اللي كان عندهم مشكله بالميكانيكال ريزونينج، شغلات الميكانيك والفيزياء اللي احنا الحمد لله اوريدي مش كويسين فيها. اذا كان عندهم abnormality in that، مش abnormality، اذا كان عندهم defect in that، ساعتها رح يصير او lower ability، رح يصير في عندهم Alzheimer، more risk of having Alzheimer later in life. حد عنده اي اعتراضات على الدراسه؟ احنا بنحكي على انه يصيبوا المرض ولا سرعه البروجريشن تبعت المرض او قديش المانيفستيشن تبعتها؟ لا، انه يصير المرض، هذا مش شيء ثاني. الانسيدنس اوف الديزيز. شو عندكم اراء عن هاي الدراسه؟ قويه، ضعيفه؟ شو نقاط القوه، نقاط الضعف؟ ايش قصدك انه الناس هم صغار ولا ما كانوا اي ناحيه؟ نحن لهم تيست، ability test، cognitive ability test، حوالي 1800 وشي تيست. اللانجوج، الاي كيو، البرفورمانس ان سكول اند سو اون. وقارنوا انه في ناس هاي اتشيفرز وفي الاتشيفمنت تاعتهم اقل. شفنا الفرق من الهاي اتشيفرز قديش صار عندهم الزهايمر في نسبه، من اللو اتشيفرز قديش صار الزهايمر في نسبه، الى نسبه الالزهايمر باللو اتشيفرز اكثر. ما تطلعوش على الجينيتكس، يس، ما تطلعوش على الجينيتكس، مضبوط. يعني كيف تطلعوا على اول حياته واخر حياته واللي بالوسط هذا كله نسيوه؟ يعني في عندك كثير اشياء بتمر باللايف ايفنت يمكن تاثر على الموضوع، مش بس 100%. يس 100%. في اشياء كثير لايف ايفنتس، في اشياء بتغير الكوجنيشن تبعنا، ما تطلعوش عليه. يس ذاتس ا ويكنس. يعني ليه صار في فرق هسه بين النقد على الومن والمان؟ يعني المفروض اللي درسناه لهسه ما فيش ولا فرق. فيش فرق بين المن والومن ابدا. طيب بس دورة كاملة. امان ما عندهاش. والله هذا اللي لقيوه، انا جاي تساليني انا. الستريس اللي بيعيش فيه البني ادم بحياته بيأثر؟ انا بقول لك، انا بعرف، انا بقول لك شو الدراسات بتحكي، كله كونتروفيرسل، ما حدا بيعرف. بس لما عندنا لما كانوا صغار ما عاد نحكي اب تو ديت وقت عملوا لهم مره ثانيه. في منه، بس انت anyway انت بدك تشوفي الكوجنيشن تبع هذول يعني الاف البشر. شفنا الكوجنيتيف ابيليتي تبعتهم، وبعدين قارنتهم ببعض at the same period of time، فهي مش اشكاليه انه اذا التست هلا انا بحكي انه اول ما عملوا لهم بس احنا لا بنحكيش عن انه الكوجنيشن قل، بنحكي صار عندهم الزهايمر او ما صارش الزهايمر. Do they have the disease او انه they don't have the disease؟ انا بتخيل انه الشيء اللي بحثوا عليه وهم صغار بالامتحان او بعرف ايش ما كان يغطي كل الجوانب الذكاء اللي عندهم، يعني ممكن يكون ذكي اجتماعيا بس مش ذكي شخصي دراسي، فهذا الشيء بيأثر كمان على استخدام خلايا. بصير، بس استخدام خلايا المخ
معناها له علاقه بالالزهايمر؟ يعني بتخيل الموضوع بتخيلي يعني انت عشان تستخدمي هلا مخك ما شاء الله وبتجاوبي معناها ممكن انه انت ليتر ان لايف ان شاء الله بصير عندك الزهايمر. فيها كثير على فكره اسمها الانتليجنس ريزيرف، انه انت كل ما كان عندك ريزيرف اكثر in your abilities intelligence abilities بتقدر تتحمل ستريسز اكثر، your brain cells your neurons بتحملوا ستريسز اكثر بحيث انه ممكن ما يصيرش ال decline in cognitive function later in life. قديش عليها evidence؟ مش كثير to be honest، بس هي observation. انا عندي مشكله بالمناسبه بهاي الدراسه، كل اللي قلتوه صح، بس في كمان مشكله بالايج. هم اجوا يقرروا عنده الزهايمر او لا بين عمر 62 to 73. اكبر واحد فيهم عمره 73. اصلا الديمنشيا والالزهايمر ببلش بعد هيك. الانسيدنس بيزيد بعد ال60، بيزيد اكثر كثير بعد ال70 وبعد ال80. بجوز اللي انت بتقول عنه هلا ما عندوش الزهايمر، اذا وي اكستندد الفولو اب بيريد كمان 10 سنين، جزء كبير منهم يصير عنده الزهايمر، وتبطل هاي الفروقات بين الانتليجنت واللي لسه انتليجنت. طلعت زمان دراسات بتقول انه في علاقه بين الالزهايمر والنمبر اوف ييرز ان سكول. اللي درس ل5 ابتدائي مش زي اللي درس طب 50,000 سنه بحياته. بس اجين في عوامل اخرى اكيد بتتحكم. في احنا بنعرف بحياتنا ناس اذكياء كثير وما درسوش المدارس. فهالعوامل هاي يعني في ديفرنسز. انا هذا حاولت اجاوب على سؤال زميلكم، الجواب انه it is controversial issue. في ناس بتقول يس، في ناس بتقول لا. طب شو ممكن يكون كوز لو حكينا انه فعلا الاذكياء اللي بيصابوش بالالزهايمر غير الكوجنيتيف فانكشن والريزيرف ثيوري هاي، في سبب تتخيلوا انه ممكن؟ ممكن لانه الاشخاص الاذكياء بالبدايه حياتهم بصير عندهم ساينابسز اكثر بين النيورونز، فلما بصير في ديبوزيشن البروتين لنفرض افتراض واحد ما عنده ساينابسز بتسكر على السريع المسارات. حلو. بس لما يكون عنده ساينابسز زياده بتحمل اكثر. هذه ممكن تفسر الريزيرف ثيوري على فكره. ممكن تفسر موضوع الريزيرف، انه انا عندي ريزيرف بالفانكشن زي اي شيء ثاني بجسمنا، كل ما استخدمنا اكثر كل ما احتماليه انه تلوزت اقل. بس كمان في شغله يقال انه كل ما انت كنت انتليجنت اكثر كل ما you lived a healthier لايف ستايل اكثر. دائما الناس الانتليجنت less obese, they are less likely to smoke, less likely يصير عندهم diabetes, less likely يصير عندهم hypertension, they will eat healthy food. كل هاي الانفايرمنتال ايشوز بتخلي الاحتماليه انه يصير في عنده ديزيزز اقل. وطبعا احنا قلنا هدول الديزيزز النيورو ديجنراتيف في ابنورمالي فولدد بروتين. الابنورمال فولدنج ليش اول واحد صار ابنورمالي فولدنج؟ بدي انفايرمنتال فاكتور، وي دونت نو ايش هذا الانفايرمنتال فاكتور، بس لما يكون في انفايرمنتال فاكتور ممكن يكون ريليتد للاوبيسيتي، ممكن يكون ريليتد للفود، ممكن يكون ريليتد للاسوسييتد ديزيزز، بس انه في انفايرمنتال فاكتور عمل لي او ساعد لي بانه يصير في الابنورمال فولدنج. فاذا انت if you live a healthier lifestyle هذا بتقلل الانفايرمنتال فاكتورز اللي ممكن تعمل لك الديزيز later on. These are some of the theories. كله theories by the way. رفعت ايدها قبل، تفضلي. أنا نفس السكرية إنه برأيي إنه الناس أصلاً مش شرط إنهم بيعيشوا healthier lives. مش شرط إنه الأذكى يعيش healthier lifestyle. إنه هذا بحسه شوي في نوع من stereotype مبني على طبيعة معينة، تعريف معين للذكاء، يعني مش شامل كثير. 100% دائما في exceptions. احنا لو بنقول على شيء بنقول associations. بنقول الموضوع موضوع associations، يعني مفروض كجزء من ذكاء الانسان انه يقدر يتحكم باللايف ستايل تبعته. I think يعني. بس 100% في ناس رح يكونوا اقل ذكاء عايشين حياه كثير احسن، او ممكن او العكس 100%. بس دائما الاسوسيشنز اصلا هي بتاخدي احتمالات، ما بتاخديش شيء مش رح ينطبق على كل شخص بس انا بقول لك again it is a theory، يعني مش هي explanation. تفضلي. بتعرف كمان ملاحظين انه اللي بيحفظ القرآن او شيء هيك كمان ما عنده زهايمر، يمكن عشان استخدامه كبير كثير. بيستخدم اكثر، يس 100%. في ستوريز عن اذا كان في علاقه بين الزهايمر والاسعاف. في
دراسات عن الزهايمر عدد ساعات النوم، اعتقد اني قرات شيء شبيه، قال اللي بيناموا اقل احتماليه الدمنشيا تكون عندهم اكثر. يس. كلياتكم انتوا الحمد لله. اقول لكم انا الهدف ان اقول الهدف انه نقول انه الموضوع كونتروفيرسال، الهدف انه نقول انه في كل دراسه رح تقول لك شيء يناقض الاخر، فانت هذا المفروض لما تقرا اي دراسه تحاول تلاقي وين نقاط القوه فيها وين نقاط الضعف، شو الصح فيها شو الخطا، ما تاخذ شيء على انه مسلمات. قليل جدا في العلم اللي بنعرفه مسلمات، الاثنين قاعدين جنب حسن you are very irritating. نادرا الاشياء اللي فعلا احنا بنعرفها كمسلمات وصحيحه 100% وما فيهاش نقاش. هلا بناخذ اكزامبل لسه اسوء لما نحكي عن الباركنسون، بس خلينا احنا بهيك خلصنا زي ما قلنا الفيرست تايب اوف نيوروديجنريتيف ديزيزز اللي بتاثر على الكورتكس. في التايب الثاني اللي هو بياثر على البيزل جانجليا، هذا اللي عملناه اونلاين ليرنينج. مين ما حضرش الفيديوهات؟ يعني اي تيك انه الباقي يحضروا؟ مين حضر الفيديوهات؟ مين قرأ المحاضرة بغض النظر عن حضر او لا؟ طيب اللي قرأوا او حضروا عندكم اي اسئلة؟ في شيء ما فهمتوش؟ طيب شو واضح؟ وضوح الشمس في كبد النهار. طيب ماشي الحال. طيب انا خليني اسالكم true or false. Parkinson's disease is characterized by bradykinesia and a tremor upon starting movement. True or false? False. Yes. True. نور بتقول true. حدا ثاني بيقول true؟ لا drifting. نور بالامتحان بهدلي اعصابك. السؤال منيح. هلا diseases اللي neurodegenerative diseases that affect the basal nuclei نوعين mainly. واحد بتزيد في الموفمنت هانتنجتون كوريا، واحد بتقل الموفمنت اللي هو باركنسون ديزيز. بالباركنسون ديزيز بصير في عندي براديكاينيزيا، موفمنت كثير بتقل. and they will have a tremor، بس ميزة التريمور اللي بتصير في الباركنسون انهرستنج تريمور قبل ما يتحرك. إذا حرك إيده مثلا بخف هذا التريمور. حطينا لكم فيديو كثير حلو عن محمد علي عن التريمور during rest. Initiating the movement is difficult, but once initiated, the tremor بتروح. Okay. Lewy bodies are intracytoplasmic inclusions of tau protein. صح ولا غلط؟ غلط؟ ليش غلط؟ جوا النيوكليوس باركنسون مش تاو ولا ايش؟ الفا سينيكيولين. الباركنسون ديزيز لازم هون اكتب الباركنسون طبعا. لا لوي بوديز. الباركنسون ديزيز سبب الديزيز هو accumulation of abnormally folded protein. الابنورمالي folded protein اللي في الباركنسون اسمه الفا سينيكيولين، هو بروتين مهم for synaptic transmission. هذا البروتين بيعمل intracytoplasmic inclusions اسمها لوي بوديز، بس البروتين هو مش تاو، it is alpha synuclein. Huntington chorea is always inherited. صح ولا غلط؟ ما بتقول غلط. صح؟ صح؟ autosomal dominant. كل neurodegenerative diseases في لهم sporadic cases و inherited cases باستثناء Huntington disease. Huntington disease is always inherited وinherited in an autosomal dominant fashion. ايش نوع الميوتيشن اللي بنلاقيها بالهانتنجتون كوريا؟ Trinucleotide repeat mutation. في 3 nucleotides CAG, CAG, CAG. أنا وياكم في these are repeated ببروتين عندنا اسمه هانتنجتون بروتين. repeated حوالي 30 ل 35 مرة. مرضى الهانتنجتون ديزيز هذا repeated trinucleotides هذول repeated more than that. وصلوا 100 وصلوا أكثر. فعشان هيك it is inherited والinheritance dominant. The length of the trinucleotide repeat in Huntington correlates with the age of onset. صح ولا غلط؟
كل ما زاد الريبيتس كل ما اجى الديزيز at an earlier age. It does not affect the progressive of the But disease. it doesn't affect the progress of the disease. It doesn't affect the severity of the disease. It only affects the onset. يعني إذا عنده 50 ريبيت بيجوز يجي المرض بعمره 40. إذا 100 ريبيت بيجوز على 20 فرضاً. فإذا كل ما زاد ال length of the trinucleotide repeat بيصير ال age of onset أقل. Huntington protein fragments accumulate inside the nuclei of neurons in patients with Huntington disease. صح ولا غلط؟ غلط؟ مين قال غلط؟ يعني عليك صح. Huntington بروتين كبير بس بتقصقص بانزيمز اللي هي كاسباسز. كاسباس enzymes بتقصقصه فبيقدر هاي الفراجمنتس go inside the nucleus and they form intranuclear inclusions. هذا تقريبا الوحيد اللي فيه intranuclear، البقيه intracytoplasmic والاميلويد اكسترا سيلولر. بس الهانتنجتون بروتين when it accumulates inside the nucleon. Movement disorder is the first manifestation of Huntington disease. صح أم خطأ؟ نسيت. خطأ. They start with behavioral problem followed by motor disorder. هذا الحكي اللي أنا حكيته بالفيديو بس مكتوب غلط بالشيتات اليوم صلحتها بس بدي أبعتها على النت لأنه ورجوني إني بالسلايد مكتوبة بالعكس. بالسلايد مكتوبة بالعكس بس بالفيديو مضبوطة. ماشي الحال؟ اللي ما لسه ما درسهم يدرسهم الامتحان بعد أسبوعين. أسبوع وكم من يوم.